السلام عليكم ورحمة الله. في الفيديو إن شاء الله HP ProBook من السيري 4520 إن شاء الله لكم الطريقة ديال الفاش إلا بغيتي تبدل الديسك دور هارد درايف وفي الوقت اللي راه مشاو مرحلة مساهلش تقدر تبدلهم بالزربة. أول حاجة نحيد الباتري، نحيدو الفيساج هنا، الفيساج هادو تلاتة نحيدهم بالزربة. كاين واحد جوج هنايا، تكون واحد الجليدات هنايا صغار تحيدهم، تحيد هاد الفيسات شوم ندير الفيديو خفيف بالزربة ولكن الطريقة ساهلة، ماشي شي حاجة هي اللي معرفش يقدر يهرس شي حاجة. هنا فين كاين شوية الصعوبة يقدر يتعكس معاك. هاد البلاستيك هادي تدفع بهاد الطريقة، تحيدها بلا متعكس معاها شي طوق مهرسة ولا شي حاجة، دفعها بشوية تتحل معاك. هاد جوج فيساج انا ديال الكلافي هو واحد هنا، واحد هو هنا. كلافي هو عنده نفس العملية، الدفع تحط صباعك هنا، تحط صباعك هنا تدفع لقدام هكا، تهزو شوية. كاين الصمتة، كاين الصمتة شنو هما لي راه بغيتي تبدل ليها، معندناش هاد الساعة الغراض ديالهم. غنبدل ليه الديسك دور، كاين تلاتة الفيساج هنا، غادي ليه شحال واحد شي هرسة تتعكس معاه. وما هي عندها واحد الطريقة ساهلة جدا. كلافي مكنلكش تحيدو، السمطرة ساهلة تحيدها، غنبدل هاد الديسك ديال مكاينلاش نحيدها. هادي كاين اللي تيبقى معكس معاه، تيبغي يحلها بأي طريقة وميمكنلكش تحلها. كاين عندها طريقة ساهلة جدا تتصلايديها، غتزلق غير هادشي، تحط صباعك هكا شحال من واحد هرسة وهي راه طريقة ساهلة جدا. أنا جربتها مع السمطة ديال بافي طاكشي، نحيدوها باش هزت ديك النقيشة، نحيدها. هارد درايف هو هذا الديسك دور، وتبدا الخطوات ما يتآدى ما والو، خليك تحلو بسهولة، تهرس فيه شي حاجة. HP معروفة هي زوينة، ولكن القضية ديال البلاستيك وداكشي ما خديتش يجمع يشرسك. نجرب هاد الدرايف ديالنا جبدناه.
250 ونديرو الابجريد ل500 نرقيو ل500 جيجا. نحن حيدين ديسك ديال 500 جيجا نركبولي. عايب شكون جي تصايبو يكون هو ديالك حسب الشخصي. حاول معاه شويه حاجات عكسات لك، حاول ما تشكس معاه، تقدر تهرس شي حاجه ما عرفتش واش تدخل تحاش عليها. كلشي ولا نشوف فار دابا. هو الهارد درايف ديالنا جاهز، قومنا بالتثبيت ديالو. كما شفنا ساهل ماشي شي حاجة. كذلك الرام راه سهل من الديسك ديالو، تقدر تحيدها الكلافي، متحتاجش تحيد البافي داكشي. غتشوف الفيسات وقيلا اظن هادو هما ديال البلاصة هادي. ان شاء الله تشوف الفيسات. متغيرش بزاف، المهم توصل الفيس وصافي. هاكا هو البافي داكشي. هنايا بالنسبة للرام معروفين كيفاش يمكنلك تحيد الرام، صباع هنا وصباع هنا وتجبد هاديك السنينات تيطلعو. نوريك بالنسبة لي باغي يبدل الرام. تدي هنا تيطلعو، تجبد الرام تتردو نفس الطريقة، تورك شي لصق ساهلة ماشي شي حاجة. نردو البافي داكشي. نركبو نلصق. هاهو متعصبش مع البافي داكشي، تركبها مزيان. ماشي تركبو تلقاها ما خداماش عاد تعاود تحل، ديما الحاجة فيها الخطأ. كملو الخطوات. باش طورنو فيس واحد بحال هدا تقدر بيه كلشي. كنذهب باش ميجيش الفيديو طويل. الانسان يدخل يستافد بلا ما يكون الفيديو طويل. بالنسبة للمونتاج كاين فيديوهات تلقاهم طوال.
نحاول نزرب نوصل المعلومة بأسرع وقت. كلاوي فيكس بلاص. حاول عليها يفيس هيجي من بلاصتو باش كون باغي ديمونطي مش عاود تمونطي كل فيساج حطهم بعدا بعضياتهم باش عاقل. عشان ندير الكلافي بوحدهم، ندير باري شي بوحدهم. قبل ما تصير تدخل الفيساج بجوج. كيما كشوفو هاد تزير لها. تأكد بأن الدودينات جاو في بلايصهم تقريبا سالينا المونتاج. هذيك كذلك حطانا رجع صافي نمشيو ستين الحاسوب. حاولنا الخطوات الأخيرة. اليوم هاد الفيسات هادو بلايصهم باينين. شي يبان ليكم هادشي في الكاميرا بوزيسي شوية معدل. هاو شوية هاي بلاصة. كملنا الخطوات كاملة. عاودنا نجيبو شحال الباتري. بالطريقة هكا درتي كلشي. شنو بغيتي تزيد في الرام طلع الديسك دير. مشو الخوت تمت العملية. الابجريد ديسك دير اش بي موديل بروبوك 7020 المرجع. ان شاء الله عجبك الفيديو سبسكرايب جيم دعمني باش يشوف اللي محتاج لهاد الفيديو يوصلو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو اخوان الحاسوب درت العملية فورماطاج شغال. ديسك ديال شغال بامتياز. هاهي 500 جيجا. المنشأ ان شاء الله فيديو قادم مرجو الدعم. جيم سبسكرايب.